صرنا ندار عم نطبش جلي، هاي بتجي من الدواب، منلاقي مين في هون عنده غنمات، مين عنده بقرات، صحت نحن مقله، منلاقي من عنده. كل ناس بتاخذ لنهار هالمخيم. منجيبهم مننقعهم بالمي، منخمرهم من العصر لتاني يوم العصر أو الصبح، منخمرهم منجيبهم منقعد منصير منطبشهم، من هني من مكونة من تبن ومي وسواد، مشان نصير نطبخ عليهم، نتدفى بكرة بالشتاء، لا كل شيء يعني لشغلات البيت اللي ما لنا قدرة نجيب لا حطب لا غاز لا شيء شيء يعني. بيطلع لهم ريحة، ووقت بدنا نخمرهم لهم ريحة، ووقت اللي بدنا نطبشهم لهم ريحة، ومؤثرة كثير، كأنه على طفل والكأنه على كبير. مثل أنا معاي الربو ومعاي القلب، مؤثرة جدا. يعني أنا مالي فترة عاملة عملية، وقت اللي عم بعملها بتضايق كثير، بس أشو هذاك على المر قالوا القمر غصب عنا.